السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه مزيان؟ كلشي بخير الحمد لله. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احوال طيبه ان شاء الله يا ربي. البنات اليوم غادي ندير معكم البريوات ديال اللوز على الطريقه ديالي واحد الحاجه غادي نفهمكم. انا غادي ندير هاد المقادير وغادي نعطي لكم الاختيار. اللي ما عندهاش هاد المقادير اللي غادي نضيف انا اختياريه، هادو كيبقى اختياريه، ممكن ما غاديش ديروهم. المهم خليكم معايا في الفيديو بالتفصيل باش انا غادي نشرح لكم. عندي هنايا 300 غرام ديال اللوز مسلوق ومطحون. عندي هنايا معلقه ديال الزبده مذابه. عندي هنايا واحد 2 معالق كبار حتى 3 معالق ديال ماء الزهر. عندي هنايا شويه ديال المسكه الحره، واحد الساشيه، هادوك الساشيات اللي كيتباعوا الصغار. عندي هنايا نص معلقه صغيره ديال القرفه. عندي هنايا اللوز مسلوق ومقلي ومطحون 300 غرام، يعني بكل شيء بالمجموع بين اللوز عندي 600 غرام ديال اللوز، و300 غرام سلقته وطحنته، 300 غرام سلقته وقشرت له القشور ديالو وقليته وطحنته. البنات واحد الملاحظه، باش تقليو اللوز باش يخرج لكم اللوز مزيان مقلي من برا ومن الداخل، خاصكم تقليوه في الزيت تكون بارده حتى ترميو اللوز وديروا عليه الزيت، عاد تشعلوا البوطه باش يجي اللوز مقلي من الداخل ومن برا. ولا كان الزيت سخون وانتم رميتو فيه اللوز دغيا غادي يتحمر من برا ومن الداخل غادي يبقى هكاك. المهم نكمل على المقادير. عندي هنايا هذا كراميل، هذا الحليب المكثف. ممكن نقول لكم في هاد 2 النقاط، ولا ما بغيتوش ديروا الحليب المكثف والكراميل ما ديروهش، غادي تجمعوه غير بالزيت، عفوا غادي تجمعوه غير بالعسل، انا ما بغيتش نجمع بالعسل. نتوما كنقول لكم ولا ما عندكمش هاد 2 ما بغيتوش ديروهم جمعوا بالعسل، عوض ما ديروا هاد 2 ديروا العسل، واحد 3 معالق كبار ديال العسل. المهم نتوما المهم حتى يتجمع لكم ديك العجينه ديال اللوز. وعاود تاني حاجه، ولا كان عندكم هذاك نستلي كراميل راه كيكون في المغرب، انا ما راهش عندي، على داك الشيء درت 2 على داك الشيء البنات، درت 2، يعني درت حليب مكثف ودرت شويه، غادي ندير شويه من كراميل. حيت ولا كان عندكم، راني كنقول لكم، ولا كان عندكم هذاك نستلي، يعني نستلي فيه نستلي كراميل راه كيكون في المغرب، ولا كان عندكم ديروا غير هذاك، يعني فيه نستلي فيه كراميل. ولكن انا ما عنديش، عندي حليب مكثف بوحدو، عندي هذا عاود شيمبوتي فيه عاود هذا كراميل عاود بوحدو. على داكشي غادي نديرهم ب2. ولا ما كانش عندكم ما ديروهش البنات، تجمعوا غير بالعسل صافي. المهم دابا خليكم الطريقه باش غادي نجمع هادشي كلشي، وخليكم غادي تشوفوا معايا. احق الورقه انا كندير هاد الورقه كتباع عند، شريتها من عند الباكستاني، كتباع عند تشينو والباكستاني. بالنسبه للبنات اللي كاينين في فرنسا وفي اسبانيا الدول الاخرين ما عرفاش، هذه زوينه باش القلي راه هذه هي اللي مزيانه باش يعني سيجار او البريوات باش يعني باش يتقلاو. انا كنستعمل هذه مزيانه. ولكن باش ندير الحاجه في الفران بستيله او شي حاجه ديال الفران، راني وريت لكم يعني اللي مزيانه ديال الفران، كنت ديجا وريت لكم في الفيديو ديال البستيله ديال الدجاج، كنظن بستيله ديال الدجاج، ووريتها لكم حتى في المالح على شكل مسمن. هذيك الخضره هذيك زوينه ديال الفران، ولكن هذه زوينه ديال يعني باش نتاع الزيت، زوينه تقليها. المهم هذه غير ملاحظه كنقول لكم. المهم خليكم معايا ندوزو غادي نوجد هذا الشيء البنات. المهم اول حاجه غادي نديرها هي اللوز. هاد معلقه غير كون درت بها الزبده،
غادي نخلط الاول اللوز مع بعضهم. البنات ماشي ضروري ديروا هاد المقادير اللي انا درت، غير يعني بحال نص كيلو. هذيك 100 غرام زايده، هذيك 600 غرام، بحال 500 غرام كيف ولا بغيتو غادي ديروا يعني غادي ديروا المقادير، غادي تدوبليو المقادير دوبليوهم. انا كندير يعني غير دائما كنقول لكم انا يعني القناه ديالي الاغلبيه كنحط فيها الحاجه اللي قليله، حيت دائما كنقول لكم غير انا وراجلي واخا يعني كنمشي هكا عند عكوستي داكشي يعني داك كيف قلت لكم البنات. راه كان وقف لي الفيديو انا ما شفتوش، قلت لكم واخا كنمشي عند عكوستي واخا صفت لعكوستي غادي يذوق من الحاجه اللي درتها يعني كايشت ليا، واخا كندير الحاجه قليله كايشت ليا. البنات راني زدت هنايا القرفه وهذيك المسكه الحره، راه الفيديو كان وقف وانا ما شفتوش. المهم راني درت القرفه والمسكه الحره، غادي نخلطهم. غادي ندير ماء الزهر، غادي ندير قليل من الزبده حيت كيبان لي راه فيه الزيت، مع نستلي اللي غادي نزيد كيكون هو هذاك. غادي ندير غير القليل، غادي نحاول هذاك الحليب ديال الزبده ما غاديش نديرو. كيف كتشوفوا راني الزبده ما درتهاش كامله. وانتم راني قلت لكم ولا ما كانش عندكم نستلي او كراميل، او ملي غادي تساليو هاد المقادير غادي تهزوا الاخر العسل وغادي تجمعوا به. انا يعني المهم كيعجبني المذاق ديال نستلي، بغيت نبدل المذاق، قلت غادي ندير نستلي او المهم من بعد ما خلطت الزبده والقرفه والمسكه الحره، دابا غادي ندير واحد معلقه منها، نديرها هكا. هذا غادي ندير له غير هكا. دابا غادي نخلط هاد الشيء، غادي نشوف كي غادي يجيني القوام. صافي بسم الله، غادي نجمع هاد الشيء بسم الله. عاطي الريحه زوينه البنات، لا المسكه الحره لا اللوز لا ما زهر، عاطيو واحد الريحه واحد الريحه اللي هي زوينه كتطلع منهم. البنات واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكمش، انا ولا لاحظت واحد الحاجه، انا ما درتش السكر حيت الكراميل حلو، الحليب المحلى حلو، على داكشي ما بغيتش ندير السكر. اصلا انا البنات ما كتعجبنيش الحلاوه بزاف. الحلاوه راه عائلتي عارفيني معروفه الحلاوه ما كتعجبنيش، ايوا على داكشي ما بغيتش ندير السكر حيت فيه يعني فيه السكر، فيه الحلاوه ماشي فيه السكر، فيه الحلاوه. نتوما ولا غادي ديروا العسل
ممكن غادي ديروا شويه ديال السكر، المهم عندكم ميزانكم اللي كتعجب له الحلاوه غادي يدير. مشيت نقول لكم البنات اللي كتعجب له الحواله العقل ديالي مشى عند الحولي. المهم كتشوفوا صافي راني جمعته. شوفوا القوام. المهم كيف كتشوفوا، شوفوا البنات القوام اللي كيعطيني. انا بغيتو هكا، يعني بغيتو رطب. شوفوا شتو. دابا غادي نبدا نشكل ونحط في واحد الطبسيل. غادي نزيد شويه فيه. البنات كيف كتشوفوا هنايا من بعد ما كورتهم كاملين عطاتني 35 حبه. 35 حبه. وغادي هنايا دوبت شويه ديال الزبده باش ندهن بها الورقه. دابا الورقه ديالي غادي نقطعها على 3. المهم دابا غادي نبدا ندهن الورقه ديالي بالزيت من جوج الجهات. غادي نهز واحد الكره نحطها هنا. المهم هنايا كيف كتشوفوا هذه اللي بقات ندخلها لداخل بحال هاد الطريقه. وغادي ندعس عليها يعني باش غادي يطعم. هذه هي. غادي نزيد الاخرى اللي حتى الجناب دعس عليها بهذه الطريقه. غادي نزيد هكا باش نوصلها حتى للجناب، ما غاديش يبقاو ليا الجناب خاويين. نديرها هكا. بسم الله نبداو. غادي نحط الكره ديالي هنا، نجي هكا هكا. خاص القنت يجي عامر، القنت تجي عامره هكا. هي كيف كتشوفوا بقات لي هذه في الاخير ندخلها
هنايا هذه هي البريوه ديالي كيف كتشوفوا البنات. كيف كتشوفوا هنايا صافي هادو هما في الاخر هما واجدين 35 حبه. دابا انا ما غاديش نقليهم، غادي نديرهم في الفريغو. غادي ندير كل طبقه نديرهم في واحد السبيره، ندير واحد الطبقه ندير لها الورقه دي هذاك الورق ديال الفران اللي كان الورق ديال الفران نديرها من فوق منها، ندير عاود الطبقه الثانيه ندير فوق منها الورقه ديال الفران. هذيك الورق اللي كنديروا اللاطه اللي كنهضر لكم عليها، وفوقاش ما بغيت كنجبد الطبقه الاولى كنديرها وكنمشي هكا. المهم هادو هما هنايا البنات. كيف كتشوفوا بديت كنقلي، درت غير واحد 10 د الحبات. درت سخنت شويه الاخر هنايا سخنت شويه ديال العسل وغادي ندير فيها عاود. ملي غادي نحيدهم منها ديريكت غادي نحطهم في العسل، راه خليته يبرد وصافي غادي تشوفوا الشكل النهائي. خليكم معايا. البنات كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال البريوه ديالي ديال اللوز. كنت تعجب لكم الوصفه، كنت تجربوها. واحد الحاجه البنات، واخا ما كانش عندكم اللوز ممكن غادي تعوضوه بالكاوكاو، ولا ما كانش عندكم اللوز عوضوه بالكاوكاو حتى هكاك يعني كيجي زوين بهاد الطريقه اللي درت له. كيجي الصراحه كيجي بنين بزاف، وانتم ولكم الاختيار. انا اصلا في الاول عطيت لكم بزاف ديال الاختيار، والمهم كنتمنى ان شاء الله تجربوها. راها الوصفه زوينه وسهله ما فيهاش بزاف ديال الخدمه. شكرا لكم، ما تنسونيش بالاشتراك، ولا كنتي اول مره كتدخلي الفيديو ديالي ما تنسينيش فضلا منك وليس امرا، ديري لي ابوني او سبسكرايب وجيم. شكرا لكم.